السلام عليكم الاخوان. في هذا الفيديو جبت لك الطريقة كيفاش غادي تصيفط التعبئه السريعة لاي واحد بالنجمه اللي بغى. مثلا اي شي صديق قال لك عتقني بشي تعبئة سريعة توصلني دغيا، راه محتاجها، وانت عندك التعبئه العادية، كيفاش غادي تسردها له نيشان بالنجمه اللي بغى؟ غادي نوريك الطريقة. كذلك انت عندك محل وكتبيع التعبئات وما عندكش ال délire باش تصيفط التعبئات السريعة، غنوريك كيفاش تستافد من التعبئات. الا جا عندك شي زبون وقال لك صيفط لي التعبئه السريعة وعندك انت غير les cartes، بقى معنا باش تعرف الطريقة وتستافد من هاد الكود اللي غادي نعطيك باش تصيفط التعبئه باي نجمه بغيتي. بقى معنا. اول حاجة كتمشي لجهة الاتصال وكتركب هذا الكود *120*22# وكدير appel. كيقول لك اعطيني النمرة اللي بغيتي تشارجي ليها. كندخلو النمرة، مثلا هذه هي النمرة، غادي نجربو مباشرة 06. نجربو نديرو شي نمرة 06. وكدير envoyer. هنا كيقولك اعطيني داك 14 رقم اللي كاينه في la carte وتبعها النجمة اللي بغيتي دير لهداك اللي بغا سميتو. مثلا حنا نديرو نجمه واحد، بغينا نجمه واحد، غادي نركبو 14 رقم اللي في ديك la carte اللي مسحنا. من بعد باش تكمل 14 رقم كدير نجمة 1 ولا نجمة 3 ولا نجمة 6 على حسب داكشي اللي بغيتي انت. مثلا حنا بغينا مكالمات، غادي نديرو نجمة 1، غادي نديرو envoyer، غادي دير confirmer اي تأكيد، غدير envoyer. كما كتشوفو le compte de votre correspondant، هاد النمرة est bien rechargé، اي راه صافي راه مشات لها ال recharge direct كما كتشوفوا. وتحياتي لكم، متنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء، وشكرا على المشاهدة. الا تفرجتي في الفيديو حتى لهنا راك استفدتي من هذه الخاصية، وما تنساش تبارطاجي مع الاصدقاء باش يستافدوا معه حتى هما، وتحياتي لك.